واحد النهار سيدي كنا في brigade de recherche، brigade ديال الابحاث. المهمة ديالنا هي تنقلبوا على les recherchés وعلى كذا، ندخلوا على البزناسه وطاطا وطاطا وطاطا، اللي من بعد ولات سميتها la BAC، محاربة العصابات. la BAC اللي دابا معروفة الحمد لله في المغرب، ولات brigade خاصة سميتها la BAC، راه في الدار البيضاء وراه في فاس راه في مكناس. La BAC الدراري تيخدموا برا، تيخدموش لداخل في la PJ، برا اللي مقابلين الصهد كما تيقولوا، مقابلين الفران. حنا كنا مقابلين الفران واحد الوقت، خارجين الزنقة تندوروا في الزنقه، حنا groupe ديال الدراري، وتشهرنا في المدينة وتعرفنا، كنا بصراحة واعرين. الله يرحم اللي مات والله يطول عمر اللي باقي. باقي السيد تحيش تضرب معايا التماره كشاهد، السي بحيمات الله يرحمه كان بجنبي، السي الطواهريه باقي في الحياة الله يطول عمره. بزاف الاخوان اللي كانوا معايا، شي مات شي باقي حي. كنا تنخدموا في الزنقة وتنخدموا en groupe، تنقلبوا على البحوث على les recherchés، تنقلبوا على البزناسه، تنقلبوا ليل ونهار. هذه خدمتنا وهي خدمة واعره، خدمة واعرة برا، لانه انت ومن غتصادف، انت واشنو غتصادف فيها. تعلمنا بزاف الحوايج. اش تعلمنا؟ تعلمنا نبحثوا اولا، البحث كيفاش تبحث على واحد. تعلمنا ندابزو ان تما ما تعلمتش شغلي ندابز، ولكن واخا درت الجيدو ودرت كذا، ولكن ندابز الزنقة تعلمناها تما. من تتشاد مع واحد راسك في راسو ولا كذا، ولا الدراري باقيين بعاد، ولا درتي مع واحد الزنقة وتصاطحتي معاه وتتشانق انت وياه. شحال من مرة دخلنا حوايجنا مقطعين والدم في حوايجنا. وانا والله العظيم كنت بعض المرات تندخل الدم في حوايجي وتنمشي تندخل نخدم الليل، والصباح تنجي فيا شي دم في حوايجي وتندخل بلا ما تفيق الوالده، كانت تخاف عليا، وتمشي تنصبن دوك الحويجات، مشيت تنصبنهم، تنحيد ذاك الدم هذا ونشرهم. تتقول الوالدة في الصباح: ما ديك القميجه ماك حطيتها صبنتيها؟ لا، واحد الزيت تما كتقطر عليا وكذا ودرتو ودرتو باش ما تشوف داك الشيء. ولكن من بعد ما تزوج ولا تشوفوا مدام وتقول صبني الدم ديال واحد خينا، راه واحد خينا كذا، تتبقى تقول لي بعد من هذا الشيء الناس خدامين غير في البيروات كذا كذا. تنقول لها ما كرهتش الخدمه، هادشي اللي عطاتني وديال البلية ديالي في الزنقة في الشارع. الله يسامح واحد البوليسي، واحد النهار بوليسي بغى يدير مسكين، هو كان مسكين مكروه، وكان ماشي ما تيحملنيش، ما تيحمل كاع شي مؤثر ولا شي واحد تيبان ما تيحملوش، وقال عليا واخر راس كان غا chauffeur، chauffeur بوليس فيه الشيفور. حنا البوليس عندنا الشيفور، كلشي تيخدم، كلشي تيخدم في البوليس. ديك الطوموبيل البوليس تيسوقها كل واحد. وكنا كنت تنخدمو ومشينا لديك القهوة ديال الفاطمي، قلت لكم ياك سميناها الفاطمي. ومشينا لديك القهوة وكنا بغينا نشدو واحد خينا نصبو الاحتيال، وكان خطير. كان هاد خينا متهم بالنصب والاحتيال، تيقول الناس غنخرجكم من الخارج، تيقول الناس يجيب لهم الشواهد ديال الباكوريه مزورين. كان تيقول شي واحد غندخلك الخدمة فلان فلانيه، هذا غندخلك للعسكر، غندخلك للبوليس، غندخلك لهادي، غندخلك. وكان هو ex-militaire، كان عسكري ومزرتي من العسكر، وكان قاري شويه، وكان مصيبة كحلة. دخل الحبس، خرج من الحبس، وهو خرج نصب والاحتيال، وديما الشكايات به، وسمعنا عليه الصداع مزيان. وقال لك هذاك يطيح والصلاة على النبي. قلنا المعلم جيبوه والصلاة على النبي، ما تخدموا حتى حاجة الا هو. ومشينا عند ذاك القهوة ديال ذاك الفاطمي، وذاك الفاطمي كان شوية مخربق وكان صاحبه. مشينا عنده هددناه، قلنا شوف والو، هذاك خينا تيجي عندك مرة مره، وعندكم علاقة عائلية وعندكم كذا وعندكم كذا، وتيجي عندك هذاك. انت من تشوف لا تنظر ولا تقول لي علق، تقول لي عندك راه تيدوروا. انت وصلتنا اخبارك، انت تتهربوا لينا من تيجي في الليل تحلي الباب من اللور وكذا وكذا وكذا، وانت مسؤول عليه. والله وديناه بالله وجبدك في شي affaire تنجيبوك، والله وجبدك تنجيبوك، والله تكون عاونتي غير بشي حاجة تنجيبوك. قال لك اودي لا، انا ما بيني وبينه والو، هذا انا بغيتو غتجروني وانا نمشي للحبس وانا كذا. ما هو عنده سوابق. قال لنا سيدي انا هاد الايام راه غادي يجي عندي السبت ولا الحد غيكون عندي هنايا، صافي هو دبر راسكم مع هذيك الساعه. قال لي ما تقول لي والو، قال لك والله ما نقول لي حاجه، راه قال لي غيجي عندي السبت ولا الحد، السبت ولا الحد. حنا دوزنا اساسي هذيك خينا الجمعة والسبت والحد. ايوا العسه كيفاش دايره؟ la planque، تتسمى la planque. جالسين في شي pick-up هيه، والدراري جالسين لور في ال bâche، وانا لابس جلابه وجالس حدا الشيفور مقابلين القهوه. لا غدا نجيو في شي طوموبيله معروفه، نشدو شي قنت لهيه شي 207، نطلبوها لشي واحد ونرغبوه، ناخذوها نجلسوا فيها لهيه جالسين. اذا تضربنا الجمعة كاملة اساسين عليه الليل والنهار، تنمشيو حتى لديك 12 الليل، 1 الليل، 2 الليل، نعرفوا ما غيجيش. ضربنا السبت عاوتاني، الدراري شادين في اللحم الحي حاضين معاه فوقاش يجي. تيبان لي واحد الجوج وانا جالس قدام في واحد الطوموبيل قريب للقهوه، والدراري بعد مني ليه جالسين في واحد الطوموبيل اخرى، بيناتنا التليفون. تنقول للدراري ما تهبطوش، ما تبانوش، ما تهبطوش تكميو كارو برا، بغيتو قهوة صيفطوا السيد اللي معاكم داك واحد، كانوا جالسين في واحد 207، صيفطوا السيد مول 207 يجيكم قهوه، ما تبانوش. انا جالس ديال الجلابه وتندير راسي تنقرا ال journal، مهبط راسي. حدايا واحد السيدة كانت تتعاوننا مرة مره. هذيك السيدة شاده غير واحد الزيف مدورة هكا، دايرة هكا، فهمتي، بحال الدري، بحال شي دري زعما شاده، وهي ما شاده لا ولد لا والو، تمويه باش هذا شي واحد تيشوف راجل بجلابته تيقرا وتيشوف البنت ديالها هكا، باش ما لان التبرقيق شي واحد غيقول يدوز يقول لي فلان رد بالك البوسه سامري عندك راه فين جالسين. حنا تانا ما نبانوش، ولكن السمير surtout الليلة الثالثه، ليلة الحد، تيبان لي واحد جوج دازو حدا الطوموبيل تيداكروا تيغوتوا وا وا. عرفتهم بجوج، عرفتهم بجوج. هاد الحوات اللي هضر لكم عليه واحد خينا معاه ديزيم بجوج. واحد بيحي الله يرحمه عيط لي في التليفون، هزيت التليفون قلت له oui بيحي oui. قال لي قول لي هذاك فلان الحوات، ما كانش حوات ديك الساعة خينا، قال لي غير سميتهم جوج، قال لي فلان وفلان عندهم شي recherche. قلت له علاش؟ قال لي هما دازو من حداك اصاحبي، هما غادي للقهوة الفاطمي. وقلت له يا صاحبي واش حنا في خدمة ولا غاديين في خدمة ويكونوا كاع recherchés؟ هذوك راه باينين تنعرفوهم، الاخر ما تنعرفوش، الاخر راه غيجي عندنا عاد التصويره ديالو، هادو راه طايحين طايحين، وانا ما عرفتهمش واش recherchés ولا لا. خلي ما تبقاش تخمم في هذا الشيء، الله يعطيك بيحي، خلينا دابا مع الناس اخرين. قال لي لا كون خطفناهم احسن. كيفاش نخطفهم؟ وغادي نزل كي غتخطفهم غادي قدام عباد الله، ها هما داهم البوليس، فين غنديهم؟ نديهم commissariat نخليو ال poste خاوي؟ انت اش غنديروا؟ ديهم واحد يبقى واحد، غنعيقوا عباد الله. قال لي عندك الصح. هكا حوار دار بيناتنا، بقينا جالسين. تيبانوا لي دوك الجوج دخلوا للقهوة وخرجوا في ساعة من القهوه، راه الدنيا خاوية شويه، مشاو عند واحد خينا جالس على واحد الصندوقه تما تيبيع ال détail ولا كذا كذا. هضروا معاه، هو يوقف، ما عرفتش تيدير الخينا تما، وقف وقف تيهضروا معاه هكا، وهذاك دفعوا الاخر جرو. تيبان ليا الاخر اللي مع الحوات، هذا الحوات الاخر صاحبه ماشي هو، تيبان ليا شدو هذا شي حاجة في يدو، ضربو طف طف طيحو، عاوتاني اخر تشاد معاه، عاوتاني هو يضربو طيحو داكشي. تيبان لي الحوات مشى لواحد الدورة ورجع بواحد الموتور، ما داك الموتور منين خرج، غير دار مع الدورة هو دار دارها طل ومشى تهز واحد الموتور بعد تما محطوط، هزو ورجع عند صاحبو. هذاك خينا اللي تضرب طاح قطع راسو، الاخر صاحبو دافو مشى بجوج. حنا بقينا جالسين بلاصتنا، حنا قلنا مجرد عراك مدابزه بيناتهم، الاخر طايح، قلنا ما الاخر سكران يمكن ضربوا شي ضربه دوخوا ولا شي حاجة. خرجوا من القهوة، جاو الناس جمعوا على خينا تيوقفوه، دخلوه للقهوة هو هازينو هذا. حنا تعال نشوفوا فيه، تعال نشوفوا، حنا عارفين هادوك هما اللي ضربوا هذاك، هما عندنا في جيبنا هادوك، كما قال واحد جيبنا بجوج. عيط لي بيحي عاوتاني، قال لي سي خرجتني، نعم. قال لي واش تاج داروا؟ راه كريساو هذاك. وقتي ما عرفنا واش كريساو ولا عندهم شي حساب بيناتهم ولا كذا، المهم خليوه، الاخر ضربوه دخلوا لداخل، خلي حتى لا déposa شي plainte وديك الساعة يفرج الله. ما يمكنش نهبطوا عندهم ديك الساعة، ما يمكنش. حنا عندنا واحد المهمة مهمة بزاف، الانسان غادي جنايات، انا واحد الضرب والجرح نهبطوا نتفضحوا، نتفضحوا، البوليس كانوا سامرين هنايا، تفضحوا، الاخر كان يقد يكون تما جاي ويدور في حالته. دابا عرفنا الضرب، عرفنا الاخر، بلاتي بشوية علينا. هنا فين تيوقع واحد الخطا، بعض المرات تكون شي واحد accident واقع في الشارع، حادثه سير او شي وحدين تيدابزوا بعضياتهم ضربوا، تيقول لك راه دازوا البوليس، ودازوا البوليس كاع ما داوها فيهم، داروا فيهم مشاو البوليس، والله ما داوها فيهم، accident كاين نزلوا البوليس كاع بغاو يوقفوا. البوليس شوف اش تيدير، اش من مهمة عنده داك البوليسي، اش من مهمة عنده وفين غادي. تلقى غادا الطوموبيل بوداس دا accident ما وقفاتش، ماشي المهمة ديال l'accident، l'accident غادي تجي طوموبيل اخرى مكلفة بالحوادث، غتجي الدائرة تشوف ديك اللي تيدابزوا، هذيك راه غادا لواحد المهمة. الحمد لله دابا الامور تبدلات، اللهم لك الحمد. على اي حنا شفنا هادوك كيما قلت لكم هربوا، الاخر دخلوا لداخل، حنا سامنين. واحد الوقت جات سيارة اسعاف وقفات، هبطوا الشرطه، الدراري ديال la permanence. هبطوا تنشوف فيهم، ماشي غنزلوا نسلموا عليهم، لا نخايف الطفر هذاك ضرب هذا، بقينا ساكتين ساكتين ساكتين. عيطت انا لقاعة المواصلات بالتليفون، عيطت لهم بالراديو، كان عندنا الراديو، عيطت لهم قلت لهم اتصلوا بينا هاتفيا. اتصل بي واحد قاعد المواصلات، جاوبته قلت له السلام عليكم. السلام. قلت له واش على هذا التدخل الاخر اللي قدام قهوة الفاطمي؟ قال لي اي، راه صيفطنا سيارة الاسعاف صيفطنا. قلت له غير قول للدراري عافاك، اتصل برئيس ديال الديموم اللي غادي معاهم، شكون داك اللي مشى لعين المكان، قول لهم بلا ما يبقاو يسولوا، ياخذوا غير المعلومات ديال دخينا ودوه l'ambulance. عرفنا شكون هما دوك الجوج، خلينا ندخل la permanence نقول لكم داك الجوج بلا ما يدوخهم شي واحد. قال لي واخا. هاي اتصلوا بهم، قال لهم بلا ما تبقاو تسولوا، راه الدراري عارفين شكون هو هذاك، وباش ما يبقاوش تما يبحثوا هزوا هذاك وحنا غنتصرفوا. قلت له عاينا القضية وشفنا القضية شنو فيها. دابا تنعاود لكم حتى الخدمة ديال البوليس كيفاش تتكون. البوليس اللي نقول مثلا عندي حرايفيه وقدام شوية عندهم تجربه كما كنا، اللهم لك الحمد. زوج سيدات l'ambulance، حنا بقينا سامرين، فرقوا الناس شوية شويه، تيبان لينا السيد دخل القهوه، السيد اللي تنقلبوا عليه، داك النصاب، تيبان دخل القهوه، نزل من واحد الطوموبيل باقي عاقلة فيات 124 ومعاه واحد خينا، ونزل داك خينا، نزل قدام الطوموبيل شعل كارو بقى متكي عليها، والاخر دخل القهوه. اش درنا حنا؟ كنا ستة، انا والبنت اللي معايا هذيك تتعاوننا، وواحد جالس اللور والدراري الاخرين اللي في الطوموبيل جالسين اربعة معاهم بيحيى وطواريه وداك الشيء. قلت لهم شوفوا، حنا غندخلوا على هذا اللي في القهوه، ندخلوا عليه نشدوه، وانتوما هذاك اللي جا معاه في الطوموبيل ما تفلتوش، راه الطوموبيل فين واقفة كذا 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 كذا، راه تي كبير خارج قدام باب الطوموبيل. اي هذاك خينا ما دخلش معاه القهوة وما قطعش معاه ال chantier باش يدخل القهوه، وبقى قدام الطوموبيل متكي وتيكمي. انت هو كما تنقولوا منوي، حتى هو فكرشو العجينه، كان يدخل معاه عادي وسدوا الطوموبيل وكذا كذا، بحال بقى تيتسنى يخرج. انا شفت الدراري هبطوا من الطوموبيل مشاو لهذيك خينا، حنا هبطنا جوج وجا واحد تيجري من ليه معنا، كان سي تنظن سي الطواهريه جا تيجري عندنا ثلاثة ثلاثة ودخلنا على هذاك. دخلنا حيت هو كان واحد الصحيح، سدينا الباب، ال rideau ديال القهوة درنا هذيك حديده ودار لي، هبطناه سديناه، بقينا معاه داخل بحال الفار حصل. قلنا السلام عليكم، قال لك السلام، ندوز لهاد الجهه. بقى تيشوف فيك، دوز لهاد الجهه، ماك غادي تهرب؟ ما عندك فين تهرب، بوليس la PJ حنايا على يدك. قال لي اش درت الشاف؟ هاني انا يعطيك، درنا ليه يدو ربطناه اللور دفناه. مول القهوة تيشوف، اجي تدير هنايا؟ جيت وصافي عند صاحبي وداك الشيء. قلنا يلاه معانا، قلنا مول القهوة حتى انت يلاه معانا، حنا بغينا نعرفوا علاش تيجي عندك ولا تجي عندك. يا الله، هادشي السؤال بغيت نقول لك شحال هادي، ربما هادي خلينا نديوه ويقول لك انا راه جيت ندي شي مخدرات من عند هذاك، جيت ندي شي سلعه، جيت ندي شي حاجه، والاخر نخليه تما في القهوه، يولي داك من القهوة محيد داك الشيء محيدو. ديناه معنا وسدينا القهوه، خرجنا الناس دينا القهوه، هزينا ديك خينا، الطوموبيل ديالنا كانت مخبيه، مشينا جبناها، ركبنا مول القهوه، ديناه la permanence. في la permanence عيط لي السيد اللي في قاعة المواصلات، قال لي سي الخراس. نعم. قال لي فينك؟ قلت له انا في la permanence. جيتو؟ قلت له جيت. قال لي حنا جينا، هبط. انا هبط، هو هبط عندي. قلت له راه جبنا هاد خينا، راه هو اللي كنا ضارب عليه تماره، هو مول القهوة وهاد صاحبو هذا، حنا غنبوينتيو داك الشيء. قال لي انا نهضر معاك ويجرني، قال لي شتي داك اللي تضرب قدام قهوة الفاطمي؟ قلت لي مالو؟ قال لي مات في les urgences. او قال لي والله العظيم. قلت لك الضربة اللي ضربوا طيحوا؟ قال لي مات، مضروب على راسهم هنايا، وهذه مشكلة. وقال لي المعلم راه قال لي عيط لي دابا علمته، قال لي قول الخراز انتقل لعين المكان، انتقل للسبيطار. يا ودي راه عندنا هاد الجوج حنا. قال لي انا قال لي ال chef la PJ، قال لي قول لي انتقل. هذوك الجوج على حسابنا حنا la PJ، خصنا حنا ندخلوا من الحبس ماشي la permanence. اخوان تيسمعوني تعرفوا هادشي. شدينا دوك الجوج كرويتهم انا كضابط شرطه، دخلناهم، علمنا النيابة العامه، قلت لهم واحد الجوج كذا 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 تحت الحراسة النظريه، هبطناهم قلبناهم هبطناهم، شدينا هذاك مول القهوه، قلنا ما تخرجش من هنايا، عطيناه تعليمات la permanence، هذا ما يخرجش، بقى بوحدو هنايا. خرجنا هبطناهم تحت واحد واحد، ان جاتنا حال استعجال، ومشينا تنجريو للمستعجلات. مشينا للمستعجلات لقينا الدراري ديال la permanence ديال الدراري ديال واحد الدري كانوا ديال الدائرة ديال العراف حتى هما، لقيناهم تما. السلام عليكم. السلام، اش واقع؟ قال لك اودي هذا راه مات وكذا. دخلنا عند الطبيب، الطبيب تنعرفو. قلت لي لاباس بخير صحة. قلت لي اش وقع؟ قال لي هاد خينا جبتو ميت. اواه. قال لي والله جبتو l'ambulance ميت. قلت له شنو؟ قال لي واحد الضربة هنا واعرة على راسو راه مهرس. قلت لي ولكن خينا كان تيداز معاه، شفناه تيداز معاك. قال لك ما يمكنش يطيح على التروطوار ولا طلع على شي حديده. هو اللي طلع التروطوار، طلع التروطوار. قلت له مضرب في وجهه. قلت له خينا اللي ضربو. قال لي مات مقتول. مصيبة كحلة. احنا ولينا في خدمة اخرى. وهذيك الليلة فيقنا صاب la PJ. قال لي فينك؟ قلت له انا في السبيطار. قال لي انا جاي عندك. وصل عندي السبيطار. قال لي هذا واش حضرتوا؟ لك لا حضرنا، راه شفناه كيفاش وقع، اش وقع اش وقع. حنا تنصحابو من دابزه فين ولات. قال لي هذيك خينا اليوم طيحوه، اليوم طيحوه. خرجنا قاعد مواصلات تعطي تعليمات جميع السيارات اللي تيدوروا. واحد السيد على متن واحد الدراجة نارية حمراء نوع موبيلات، هاد لابس حسن ما عطيت عطيتهم انايا. هذيك اللي لابس الجاكيطه اللي كان لابس وكيفاش دايرة كذا كذا، ومعاه واحد مرافق ديالو كذا. ما هذا اي سيارة اي واحد وقفوا الا وكذا. بدينا تنجريو حنا، مشينا لدربهم حيت عارفينو فين ساكن. ما لقيناه، سولنا الدراري تما، ما بالكمش فلان؟ لا ما بانش. مشينا تندورو حنا، نسمعوا في الراديو تيعيطوا، قال لك راه طريق البحر، راه شدوا ديك خيده في طريق البحر. قلنا لي خليو في عين المكان، حنا جايين. شدوا دري ال barrage. مشينا طريق البحر، وصلنا لل barrage 6، لقاو الدراري جالسين رابطين مع واحد الطابله تما، عندهم واحد البيرو جالس. لاباس؟ قال لي لاباس سي خراز، لاباس بخير. لا لاباس، ومالك؟ والو السي خراز، تاش من والو السي خراز، وراك شفتكم انا قدام الفاطمي تضربتوه. قال لي ماشي انا، هو اللي ضربو. وفينا هو؟ وراه نزلت وحده السينماريات. كيفاش نزلتي؟ ومشى وانت في غادي؟ غادي عند جده ولا العائلة المهديه. غادي المهديه. الموتور ديال من هاد؟ الموتور ديالك ولا ديالو؟ المهم الموتور انا لقيتو تما، هزيتو، انا ما بغيتش يدابز وركبتو. قلت يلاه في حالك. كيفاش هزيتي الموتور؟ هزيتو على الموتور، لقيتو تما واقف الموتور، هزيتو وحيدتو من تما. قلت لي ما خصنا صداع. وفين حطيتيه؟ حطيته حدا الرياض. ركب معنا، هزينا الموتور، الي دردك الرياض كذا، جميع السيارات كذا. مشينا عند دارو، مشينا عند دار اختو، مشينا تنقلبوا هاد في ذاك الليل. اما طيحنا الاخر ما عرفتش 6 الصباح ولا 7 الصباح عاد جبناه مهلوكين. جبناه، دخلنا la PJ، بقينا تما. لقينا هذوك الجوج بعدا، داك اللي كان recherché عندنا، صاحبو اللي كان معاه تا هو recherché على حساب الدرك الملكي. عيطنا للدرك الملكي، جاو الدرك الملكي في ذاك الصباح مفيقين ومساكن، تا هما كانوا فايقين. جاو، قلنا لهم هذا recherché عندكم، هذا recherché عندنا، هذا نصب الاحتيال، وهذا راكم دايرين نتوما نصب الاحتيال. لك هذا راه عامر هذا خينا، هذا صاحب ذاك خينا. اذا لقات l'affaire مزدوجه، حنا وهما، هذاك خينا هذاك. Bon، عيطنا النيابة العامه، عيطنا الوكيل العام. وباش نقول لك النيابة العامة تيباتوا فايقين تا هما، راك باش تنوضوهم. نوض السيد مع حنا مع 6، حنا في la permanence، مع 7 تنعيطوا نائب وكيل الملك، وكيل العام ناعس. احتراماتي العامات، راه شدينا هذاك اللي قلت لكم شدينا قبيله، راه pointé نا، راه لقينا واحد دابا فيقنا حنا في الليل ونعاود فيقوا في الصباح. لقينا واحد pointé نا، لقينا واحد recherché عند الدرك، راه عندنا الدرك هما جاو. دوز ديال الدرك الملكي، دوزنا للدرك الملكي. اش عنده داك السيد؟ عنده. واخا. قال لي bon، غادي تجيبوا داك الملفات ديالو، غتجيبوا عند البوليس، غتعاونوا بعضياتكم، جيبوا لهم داك الملفات اللي عندك recherché، خلوهم يقدموا لي، انا راه باقي معاه بحث طويل. الله مهمت. قال لي chef la PJ مسكين جا، السي خراز، قال لي تمردتوا الليله. قلت له الليلة كلها حنا فاقين 3 ايام هذه وما كاين باش، سيروا فطروا. باقي عاقل تيهضر معايا هكا السي عبد الله chef la PJ، احتراماتي ليه، باقي صاحبي، باقي علاقتي به، تنفكروا بحال هادشي تيبقى يضحك. انا سيروا فطروا الصباح هذا، سيروا فطروا مع راسكم، ثمرة الله فينا، سيروا فطروا مع راسكم وارتاحوا وجيو تلاقاو مع 9 هنا ان شاء الله، تلاقاو مع 9. شتي الخدمة د كي دايره؟ شتي تماره كي دايره؟ وضربها محمد 3 ايام وضرب الليلة كلها وانت واقف تضرب تماره، واجي مع 9. مشينا لواحد القهوة تما، فطرنا وداك الشيء وغسلنا وجهنا وديك التربيع، وجينا مع 9. وقال لنا بالنسبة لذاك خينا اللي قتل وهذاك خينا صاحبو، حنعطيهم واحد brigade، وبالنسبة لهذوك الجوج غتشدوهم نتوما، عاونونا شوية وبحثوا معاهم، راه عندكم l'affaire كذا كذا. اذا خصك تبحث معاهم ديك الساعة وتبدا معاهم affaire ب affaire، حاجة بحاجه، النهار الاول فين كنتي، تا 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 تا. عطينا l'affaire هذاك اللي عطاه هو l'affaire، دوك اللي قتل مع الاخر، عطاه لواحد la brigade. ديك la brigade جا عندي الشاف ديالها، قال لي: سي خراز، كنتي فاش كانوا؟ قلت له: كنا وشفناهم. قال لي: دير لي واحد محضر معاينه غندير فيه بانني لما كنا في واحد المهمة ديال اللي من خلالها كنا سامنين على واحد خينا باش نلقيو عليه القبض، لاحظنا فلان وفلان قدامنا، شفناهم بعينينا، جاو لواحد خينا جالس على واحد الكرسي وتيتزايدوا معاه، ضربوه، طاح، كذا كذا. حنا ما تدخلناش لان كانت عندنا مهمه، حنا قلنا غير ضربوا جرح بسيط كذا. اذا هذا هي الشهادة اللي قال السيد شهدتي فيا، هذه الشهادة شهدت فيه، وراه كاين هذا الشيء مالو، وقلتها ليه وشرحت ليه بحال هكا، قلت ليه ما كاين هذا الشيء. وهذا السيد اش دار لما جاو ضربوا داك خينا؟ الموتور، اش تيقول في الموتور؟ قال لك هذاك الموتور فعلا سرقته انا، انما تضرب خينا شفتو ضربوا داك الشيء، انا درت مع الدوره، ما كنت ناوي والو، درت بالي اخينا، وقفت، دخل واحد الدار، مشيت زيت لي الموتور وزيت وزدت. اذا هذا اش دار؟ جاو لعند داك خينا هما بجوج، دخلوا القهوه وخرجوا، جاو عنده بجوج. اذا كانت عندهم النية ديال هذاك خينا، عندهم مع حساب، لان غيوقفوا، بدات الندابزه، ضربوا داك خينا الاخر، ضربوا الاخر، شدوا فعلا، ولكن الاخر ضربوا، طيحوا وبقى عليه. الاخر مشى جاب موتور، هزو، هم موتور مسروق، وهزو ومشى به. ما ضربوش هو، ما قتلوش هو، غير جاب موتور مسروق وصاحبو ومشى به. سميت هذه في القانون، هذا هو اللي تنسميه المشارك والمساهم. الفصل 128 من القانون الجنائي و 129 من القانون الجنائي تتعلق بالمساهم والمشارك. المشارك في الجريمه، المشارك شكون هو؟ هو اللي شارك فيها، هو اللي خطط، واخا يكون ما مشاش، خطط مع دوك المجرمين، خطط لواحد وقالت ليه فين غادا، او عطى دار وجدها لهم باش يجيبوا ليها، او شارك في الجريمه، خطط معاهم، واخا ما يكونش حاضر، خطط معاهم وسهل لهم الجريمة كيفاش غيديروها، سهلها لهم واخا ما يكونش جا معاهم، تتسمى مشارك. مساهم في الجريمة هو هذا ديالنا، ساهم في هذه الجريمة هذه، كان مع صاحبه وسرق موتور وهز به صاحبه هربوا، ساهم في الجريمة وركب صاحبه وهربوا من عين المكان، موتور مسروق، وكان حاضر اثناء الاعتداء في حال التلبس، كان حاضر بعين المكان ولم يتدخل لصالح الطرف الاخر، بل كان الطرف الاخر كان تيجرو. اذا مساهم. والمساهم والمشارك تتعاقبوا بنفس العقوبة ديال المجرم الاصلي اللي شارك شي جريمه. بحال واحد الدري كان وقف هنا حدا دار الشباب، واحد الدري تيدابز، واحد جبد موس ومد واحد، قال لي هاك، الاخر موس ضربو الطف، الاخر قدموا مع المحكمه. تقول موت، تقول ولدي اش دار؟ ولدي ما دار حتى حاجه. ولا ولدك عنده الموس وعطاه ليه، ولدي ديما تيهز مع الموس، تيبغي شي حاجة وتيتخلع وتيخاف في الليل، تيهز مع الموس، تيقول لهم غير باش ما تعداش شي واحد. كان ولدك مدو الاخر ولا مشارك معاه في الجريمه. حتى هذا سرق موتور، هز موتور بزاف، وقال صاحبو طلع طلع، هرب به، هرب به ومشى، حيدو من تما، شارك في الجريمه، اي السرقه، الضرب والجرح بالنسبة للاخر، الضرب والجرح والقتل. الضرب والجرح مفضي الوفاة، اي الموت دون نيه احداثه. كاع نقول ما ناويش يقتلو، ما ناويش يقتلو، واخا جاو ليه الضرب والجرح وما كانش ناوي يقتل، واخا درنا ليه. الاخر عنده السرقة وعنده مساهمه، انت تعاقب نفس العقوبه. هذاك خدا 20 وصاحبنا اللي هضرت لكم عليه خدا 15. وتيجي عندي تيقول لي: السي خراز، ظلمتوني وشدتي فيا. وشرحت لي هذا الشيء وعرفتوا ما بين المشارك والمساهم، اللي ما قالوش في الحبس راك خصك تحكم قدك قدو، 20 20. كنتي بحال التلبس، حضرتي وسرقتي وهزيتي وهربتي المسجون، مديتي المسجون، هربتي المجرم، مديتي يد المساعده، ود المساعدة لواحد المجرم اي حال من الاحوال تسمى مشاركه، مديت مساهمه، مديتي ليه هذا، خبيتيه في دار، عطيتيه طوموبيل، بعتيه، حركتيه، خرجتيه، تتحسبك بحالو. قلت له انت خصك تاخذ 20، ما تاخذ 15، ودوزتي منها ثلثين وخرجتي، هو يمكن باقي تيضرب، الله اعلم. قلت له اش قلتي في هذه القضية دي؟ ظلمتك، انا شفتك، وانا قلت شفتك، وانا اللي شفتك، وانا اللي قلت لهم فلان هو فلان. سهلنا الامور على البوليس، كانوا غيوصلوا لك، انتم كنتوا معروفين بعدا، انت وهذيك كنتوا معروفين، كنتوا معروفين ولا لا؟ الاخر ما كانش مخربق تيتبزز، قال لك كنا معروفين. ايوا كنتوا معروفين، عرفوك هنا، عرفوك الدراري كانوا واقفين، عرفوك مول القهوه، قالوا فلان وفلان. شنو زدنا عليهم هنا؟ زدنا عليهم، هزيتي moteur، moteur مسروق. كاين مولاه جا la permanence، مولاه يقول في la permanence: انا تسرق ليا موتوري، الموتور اللي سرقوا خياتنا راه ديالي، تسرق ليا، ما عندي معاهم حتى شي علاقه. سرقه ليلا وبتعدد جنات، يا الله حنا ردوا، هاي ولات سرقه مشدده. ياك كنت خدام تحل ليا فمك وتعديتي عليا السي الخراز، شدتي فيهم، مشيت ب 15 عام، وانت اش درتي؟ وقنعتو وتقنع ودرت انا وياه مزيان، وريتو شوية في القانون باش يعرف الجريمة اللي دار، وقال لي: عندك الصح. قلت لي: هذه الجريمة غنديرها. قال لي: قلت سميتي ولا غاديرها؟ قلت له: لا، ما نقول سميتك، لا لا لا، غتبقى ديما صاحبي، ولكن ما ظلمتكش، ما ظلمتكش. قال لي: انا هنا في المرسى، اللي خصك اخي بقى الراس والعين وكذا. قلت له: انا متفق معك. بقى شوف فيه، شوف عاوج وطلق عليا الهضره، شوف شوف شوف، يلا الناس la propagande، الهضره الهضره، la propagande dépasse la guerre. الهضرة الهضرة في الناس اكثر من الحرب كما تيقول المثال. تخيل هاد الايام جالس مع واحد خينا في القهوه، قال لي استاذ صاحبي، وقال لي واحد خينا كان عندنا تما، فما بغيتش نقول المدينة باش ما نقولوا حنا سلا مثلا. قال لي كان عندنا تما هو الشاف ديال البوليس هاد الايام وهما يحيدوه. قلت له: كيفاش حيدوه؟ قال لي: وقفوا مكتوبة حيدوه. اصاحبي كان تيسمسر الوكيل الملك وتيسمسر القضاة وتيسمسر وتياخذ رشوة كدو. قلت هاد السيد راه عنده، هاد السيد راه رتبه ديال عميد اقليمي، كيفاش غيسمسر الوكيل؟ انت تجيبوا هاد الهضرة هادي ملي تجيبوا راه سمسر الوكيل، الوكيل ما كانش دخلوا في الملفات. انت عارف وكيل الملك غيدخل في الملف واش غيدير؟ واحد ديال الكسوة هو عميد ممتاز، عنده واحد المهمة ديالو، واش دخل هو في الشرطة القضائيه؟ غيجي يهز الدواسه يخربق. نقولوا في الشرطة القضائيه، نقولوا مع هذا شنو هو رئيس منطقة بعيد على هذا الصداع. ولا قال لك تيعاودوا، قال لك تيتعامل مع المخدرات. اش غيتعامل مع المخدرات وهو قريب المهمه؟ معلوم واحد غيتعامل مع المخدرات قريب لديك المهمه، عنده سلطة عليهم، قريب. مثلا واحد بعيد منهم، واحد بعيد منهم، بعيد منهم. حنا ما تنقولش كاين شي ناس اللي تيخرقوا، كاين اللي تيخرق، كاين تيكون قريب قريب، خدام ديك الخدمه، هو في la PJ وتيخرق في la PJ، هو في la circulation تيخرق في la circulation. تجيب واحد من هنا وتلصقو هنايا وتقول لي حيدوه، صافي جراو عليه. وهذاك خينا تنعرفو انا التليفون نعيطيك: لا لا، لاباس بخير، لاباس بخير، افين هاني غبرتي؟ قال لي: تحولت، انتقلت. كيف وليتي؟ قال لي: فين وليت؟ واش عطاوك؟ قال لي: عطاني رئيس ديال المصلحه. او على سلامتك، قال: الله يسلمك، بارك الله فيك. السيد انتقل من واحد المدينة لواحد المدينه، ولا رئيس مصلحه، اي ولا عنده امتياز، تقدم. وحتى يهضر فيه راه حيدوه وكذا ولقاو عليه وطاطا وطاطا، la propagande، هضره bla bla bla. تعلم واحد القضيه، بقى تقول شي واحد من يهضر، من يعاود شي تخربيق يعاود، يقول: شكون اللي يقول لك؟ واحد السيد، شكون يقول لك؟ تكلم معاهم هذا السيد، زيد بحث معاه غير شويه، بقى يقول لك: واخويا الله اعلم، حنا قلنا وصافي، الله اعلم. حنا ديالنا ما تيحصل في الهضره، يبقى يقول لك والله اعلم، والهضره وصافي، اخو تيقولوا. عاد بقى يقول حتى يتاكد. بحال هذا دابا اللي تهمني انا بان صيفطو ب 15 عام ديال الحبس ظلما وعدوانا صيفطو، ولكن شرحت ليه، فهم بانه تا هو راه كان خاص ياخذ 20 ومشارك في القضيه. واش كاين؟ اش كاين؟ اش كاين؟ بحال شي واحد تيكون مع شي عصابه، تدخل شي باللي سرقوها، تيقول كان غير عساس برا وما دخلش معاهم، وكان ها برا صاحبي وخصو غير رد البال، وتيقولها بوجه احمر: وصاحبي ما دخلوا سرقوا، انا قال لي هاكز قدام بات وليت غادي معاهم 5 سنين، حشومه. هو بقى غا برا، صافي بقى غا برا. بحال شي واحد قتل له، تقول انا ما قتلتش صاحبي، انا قال لي دفن معاه، دفنتو معاه وصافي، ما قتلتش ما والو. المشارك والمساهم. راجعوا هذا الشيء هذا بالنسبة للشرطيين اللي باقيين جداد، الجدرميه جداد، راجعوا هاد الفصول 128 129 من الجريمة المتعلقة بالمساهمه والمشاركه، باش ما يفلتش لكم شي واحد هو مساهم مشارك وتخلي انت غا كشاهد ولا غا كان معاهم، راه هو impliqué معاهم. نتمنى من الله هاد القصة تعجبكم وتعجب هاد القصه، تكون عجبتكم هاد الدين هادي، والسلام عليكم ورحمة الله.